يا لهوي. خلاص شيء، ده النهار بقى اصفر، ده الشارع قلب اصفر. يا لهوي. الحق امي. ايه يا الحق امي. ايه يا زفت؟ ده النهار بقى اصفر، الشارع قلب اصفر. ما تخافش يا عبيط، ده عاصمة ولاد ابو اسماعيل. مين؟ ولاد ابو اسماعيل ولاد ابو اسماعيل مين؟ اللي في فيلم بوحة. يا ابو بقول لك البتاع قلب اصفر، ده الشارع شايفه قدامي اصفر، مش ابيض. ما هم دول ولاد ابو اسماعيل ولاد ابو اسماعيل مين يا امي؟ اللي في فيلم بوحة. يا ما تحذريش. ده الدنيا مقلوبة بره. شفت ابويا؟ ده عاصفة رملية عاصفة ايه؟ عاصفة رملية. عاصفة رملية؟ يا ما نفسي ولاد ابو اسماعيل يمسكوك كده راجل يدكوك كده زي ما مسكوا بوحة دكوك. عشان تقعدي بقى ولاد ابو اسماعيل مين؟ ليه تنزل الشارع دلوقتي وتبقى تقف ودماغك تخلصني مني؟ ده شارع بقى، ده بس شكله يخوف. يا ده عاصفة يا اليوم هتقوم ولا ايه؟ يوم القيامة هو اللي بره ده يجي جنب يوم القيامة حاجة؟ خلاص شيء. وهم شكلوا دول ولاد ابو اسماعيل.